warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir la cinquième partie du chapitre 7 de la boîte à merveilles. Donc, à la baraktillah, نبداو au premier étage, يعني في الطابق الأول. زينب tapait son rythme sur son jouet de 4 sauts, une طارجة en terre qui ne mesurait pas plus d'un empan. Donc, زينب كانت كتضرب بدون إيقاع sur son jouet اللي كان كيساوي واحد 4 سو، دونك واحد 4 فرانك ولا شي حاجة اللي قليلة بزاف، يعني ديك الطارجة ديالها داك الجوي ديالها رخيص بزاف. اون طارجة، دونك طارجة سي داك لو تامبوغان، دونك سي سون جوي اون تاركويت اللي مصنوع من الطين كي نو ميزوري با بلو دان اونبان، دونك اللي تقريبا القياس ديالو ما كيوصلش للشبر. دونك جو بري ابين لو طون دو مونجي، دونك بسرعة بالكاد باش خديت واحد الوقيته ديال الماكله دو مونجي. جافي ات دو لا فير مورير دو جالوزي، دونك كنت مسرع، كنت مزروب بوغ لا فير باش نخليها انها تموت من الغيره. دونك لا كترجع لها زينب، دونك لا سي زينب. دونك اون فيغور دو ستيل هنا، دونك مورير دو جالوزي، دونك نخليها تموت من الغيره، دونك سي اون هيبربول. دونك هيبربول. C'est bon. Je trouvais deux bâtonnets, je me passais le tambour en forme de sablier en bandoulière et je commençais une nouvelle de ma composition à crever le tympan de tous les habitants du quartier. Donc, je trouvais deux bâtonnets, يعني لقيت juste les cannes, juste l'assiette. Je me passais donc خديت le tambour ديالي الطبل ديالي اللي كان sous la forme de sablier اللي هي ساعة رملية. donc هذه c'est une métaphore اللي شفناها في la séance précédente. donc اللي عنده الشكل ديال ان سابليي اون بوندوليير اللي عنده حتى احزمه ولا اشرطه ملي كيتشد. دونك جو كومونسي اون نوبه دو ما كومبوزيسيون ا كروفي لو تامبان دو تو لي زابيتون دو كارتي. دونك من بعد بديت واحد النوبه، يعني واحد طونطاتيف، يعني واحد المحاوله طونطاتيف دو ما كومبوزيسيون، يعني ديال الغناء ديالي ا كروفي لو تامبان باش نتقب كروفي تروي لو تامبان. التامبان هو الطبله ديال الاذن de tous les habitants du quartier. Donc là, c'est une hyperbole. Donc, une autre hyperbole. Donc, par la suite, je réfléchis, ma musique devrait être plus riche. Donc, الموسيقى ديالي ولا داك الكومبوزيسيون ديالي خاصها تكون متنوعة، plus riche. Je m'équipais en homme orchestre. Donc, عينت راسي كأنني رجل ديال قائد واحد الأوركسترا اللي هو المايسترو، يعني فرقة موسيقية. Je m'assis, mets mon tambour par terre sur ses bords. Donc, جلست mis mon tambour par terre. Donc, حطيت le tambour هذاك الطبل ديالي على الأرض sur ses bords، يعني على الجوانب ديالو. Je réussis à coincer ma trompette entre les genoux. ومن بعد نجحت أنني نكوانسي، donc c'est fixé. donc أنني نثبت لا ترومبيت يعني البوق ديالي اونتر لي جونو، بين الركبتين ديالي. ميما مانيير لو باتوني افيك فيغور. دونك لي مان ديالي كانوا كيستعملوا هاد لو باتوني، هاد العصا افيك فيغور، يعني افيك واحد لا فورس، يعني بواحد القوه. دونك جو سوفلي دو تو مي فورس دون لا ترومبيت. دونك باش نوضعكم في الصوره ديال لا بوزيسيون ديال سيدي محمد، يعني جالس في الارض، داير لا ترومبيت بين الركبتين ديالو مزيان، وداير الطبل قدامه. دونك هو كيستعمل اليدين ديالو باش يضرب الطبل والفم ديالو باش ينفخ في هذيك لا ترومبيت. دونك جو سوفلي دو تو مي فورس دون لا ترومبيت، يعني بكامل القوه ديالي في لا ترومبيت. بغوي دو تامبور اي ميجيسمون سيميلير. دونك بغوي دو تامبور، الصداع ديال لو تامبور، اي لو بغوي دو لا ترومبيت اللي شبهوا لينا باش ميجيسمون هو الصوت ديال لا فاش. دونك سي اون ميتافور، لا فوا دو لا فاش. اون ميتافور حيت شبهنا هذيك لا فوا ديال ولا لو بروي engendré par la trompette comme un mugissement اللي هي la voix de la vache. donc c'est une métaphore. donc هاد الاصوات بجوج امتزجوا ولا تخلطوا. la musique devenait assourdissante. donc la musique ديالي ولات insupportable à entendre، شي حاجه اللي ما لا يحتمل انك تسمعها، écouter ولا entendre، يعني ولات صعيب اننا نسمعوها حيت كاين عندنا لو بروي بزاف. دونك زينب va me rejoindre pour prendre part à la
fête. Donc زينب جات التحقت بيا pour prendre part pour participer. تكون جزء من الحفله ديالي participer partager تقاسم معايا لا فيت. دونك واش عندنا حنا حفله؟ عندنا غير واحد المحاوله ديال سيدي محمد انه كيحاول يضرب. دونك سيت اون ميتافور، شبهنا هذيك الوضعيه ديال سيدي محمد كوم اون فيت اللي هي حفله. Donc nous improvisâmes le plus beau concert que ait jamais fait résonner les murs de notre maison. Donc improviser اننا improviser شي حاجه مثلا ما كناش موجدينها قبل، ما كناش دايرين الترتيبات من قبل، يعني مرتجله، يعني كيما جات كنضربوا صافي. Donc improviser le plus beau concert. Donc plus beau concert c'est une hyperbole، يعني اروع ما يمكن نشوفوا في لي كونسير في الحفلات. Donc c'est une hyperbole. hyperbole qui eut jamais fait résonner، اللي ما عمرو انه تسمع. faire résonner ولا faire trembler هذوك les murs يعني الجدران ديال لا ميزون ديالنا. دونك هذه حتى هي c'est une hyperbole qui fait jamais fait résonner les murs de notre maison. حتى هي c'est une hyperbole. Donc les femmes y compris ma mère crièrent grâce. donc les femmes النساء les voisines y compris ma mère فيما بينهم الام ديالي اللي هي لاله زبيده crièrent grâce، يعني كانوا كيطالبوا بالرحمه. الرحمه من اش؟ من هاد الاصوات اللي كانوا كيديروا سيدي محمد الى زينب. دونك elle n'appréciait pas notre musique. دونك elle كترجع على لي فام. هاد لي فام هادو ما قدروش الموسيقى ديالنا، ما عطاوهاش قيمه. دونك apprécier quelque chose يعني valoriser notre musique. Donc ils nous conseillèrent de monter sur le belvédère de la terrasse charmer les oreilles des voisins. Donc elle كترجع على les femmes. دونك نصحونا نو كترجع على من؟ كترجع على لي دو غارسون اللي هو سيدي محمد اي زينب لي دو. دونك نصحونا اننا نطلعوا سور لو بلفيدير، سور هذاك البالكون ديال لا تيراس، يعني داك البالكون داك الشرفه ديال السطح. شارمي اننا نسحروا لي زوغاي دي فوازان، اننا نطربوا الاذان ديال من؟ ديال لي فوازان. دونك هذه سيت اون اونتي فراز. راه بينا نقولوا العكس، انهم يصدعوا لي فوازان. دونك سيت اون اونتي فراز. دونك باش فهمنا لونتي فراز فهمناها بلو كونتكست، حيت ما عجبتهمش الموسيقى وقالوا لهم طلعوا سيروا طربوا الاذان ديال لي فوازان الجيران. هو راه العكس، سيروا برزطوا الجيران كما كنتو مبرزطين حنا. دونك نكملوا. auparavant ma mère me demande، يعني قبل ما مير طلبات مني انني نحيد الجلابه ديالي، دو مون لوفي ما الجلابه اي مون فيو جيلي، ونحيد حتى هذاك الجيلي القديم. il désirait m'essayer une chemise neuve. دونك elle كترجع ديما على لا مير. دونك كانت تترغب انها تجرب عليا ميسايي اون شوميز نوف، انها تقيس عليا واحد هذيك لا شوميز نوف، هذاك القميص الجديد. دونك elle me la passa par dessus la vieille. دونك هنا elle ديما كترجع على لا مير، دوزاتها ليا على ولا قيساتها فوق من القديمه. دونك هاد لا كترجع على هاد لا شوميز نوف باسا باغ ديسو. دونك فوق هاد لا فياي كترجع على ما؟ كترجع على لا فياي شوميز. دونك هذيك لونسيان، هادي لو فيو دونك ما كايناش. دونك كترجع على لونسيان شوميز، لونسيان شوميز. دونك ال كراكي دابري. دونك هاد لا شوميز، هاد لا شوميز نوف. دونك هاد ال كترجع على شوميز نوف، القميص الجديد. يعني كان كراكي كانوا كيصدر واحد الصوت ديال الاعداد. دونك هذاك مثلا الحاجه مثلا فين كنشريها جديده كتطرطق شويه. دونك هذاك لو موفمون كيتسمى craquer d'après. craquer d'après انه باقي الحاجه باقي جديده. Donc ma mère paraissait satisfaite du travail de la couturière. La chemise me couvrait entièrement et tombait jusqu'au sol. Donc ma mère كانت كتبان انها راضيه مقتنعه بالعمل ديال هذيك لا كوتوريير، هذيك لا طيوز، هذيك الخياطه. Donc la chemise me couvrait entièrement et tombait jusqu'au sol. Donc la chemise كانت مغطياني كاملي بالكامل et tombait jusqu'au sol. donc وكانت كطيح حتى الارض. دونك مغطيني كاملي وباقي شايط الخير في الارض. دونك مي بغا سو بيردي دون لي زيمونس مونش. دونك الادرع ديالي ولا الايادي ديالو كانوا كيتوضروا سو بيردر دون لي زيمونس مونش، يعني دوك الكمام اللي كانوا كبار بزاف، يعني الايادي ديالي كانوا كيلعبوا فيهم. دونك هذه سي اون ابيربول باش يبين لينا كوم كوا هذوك الشوميز كانت كبيره عليه بزاف، لدرجه ان الايادي ديالو كانوا
ما كانش داك لي مونش مثلا الكمام كانوا فايتينهم بزاف، يعني كانوا كبار عليهم. دونك سي اون hyperbole. Donc le col de deux doigts d'auteur était fait de plusieurs épaisseurs de tissu et fermé sur le côté par un cordonnet de soie blanche. Donc هذا لو كول اللي هو هذاك لو كول كما كنقول بالدارجه ديالنا دو دوا دوتور، يعني فيه مثلا جوج اصبع ديال الارتفاع، يعني تقريبا يعني حسب ديال المسافه جوج الاصبع ديال الارتفاع ولا ديال الطول ديالو تقريبا اتي في دو بليزيور ايبيسور. دونك تقاد من بزاف ديال الانواع ديال الثوب ديال التيسو فيرمي سور لو كوتي ومسدود، يعني لو كول داير ومسدود في الجانب باغ ان كوردوني دو سوا بلونش، باغ واحد البوطون ولا واحد الزر من دو سوا بلونش ديال الحرير الابيض. دونك هنا كيدير ديسكريبسيون ديال لا شوميز نوف اللي كانت تقريبا كتغطيه بالكامل وكانت عاوتاني كطيح في الارض. دونك جو نو بونسي كان مون تامبور سيت سيونس دي سياج مينيي. دونك ما كنت كنفكر غير في لا سيونس دو تامبور، يعني في لو تامبور ديالي في الطبل ديالي سيت سيونس، يعني لا سيونس ديال لي سياج اللي هي هذيك لا سيونس ديال اسيي هذاك لا نوفيل شوميز. دونك كترجع عليها مينيي، دونك كتبرصني. دونك جو بي مي ليبيري، دونك كنت قادر انني نتحرر. reprendre mon vieux gilet et ma جلابه. دونك من بعد ما قيست لي الام ديال هذيك لا نوفيل شوميز انها حرراتو، يعني حيدات ليه لا نوفيل شوميز اي reprendre وسترجعت مون فيو جيلي، يعني لبست لو فيو جيلي ديالي اي ما جلابه القديمه. دونك جو كوري لو فير كورير فير لا تيراس. من بعد طلعت مباشره جيت للسطح. Zineb m'attendait en compagnie de deux filles et d'un garçon venus des maisons métoyennes, chacun avec son instrument de musique. Donc Zineb m'attendait كانت كتسناني برفقة واحد en compagnie، يعني c'est-à-dire avec deux filles، جوج البنات و un garçon وطفل venus des maisons métoyennes اللي جاو من منازل مجاورة يعني فوازين. chacun avec son instrument de musique، يعني كل واحد وهز أداة الموسيقى الخاصة به. Donc le garçon tenait un tambourin comme les filles. Donc le garçon كان واخد واحد لو tambourin، يعني كان حامل واحد لو tambourin واحد الطريجة comme les filles. Donc c'est une comparaison. عندنا le titre de comparaison c'est comme les filles. Donc elle l'abandonna pour s'emparer de ma trompette. Donc il كترجع على هاد لو garçon، هاد لو garçon. دونك الا بوندونا يعني تخلى عليها، على من تخلى بطبيعه الحال تخلى على هذيك هذاك لو تامبورون ولا ديك التعريجه، يعني تخلى عليها بور سون باغي دونك باش ياخذ لا ترومبيت ديالي. elle était plus âgée que moi. دونك il ديما كترجع على هذاك لو بوتي غارسون، يعني كان كبر مني plus âgé que moi. دونك عندنا هنا ان اوتي دو كومباريزون اللي هو بلوس كو، يعني كان فايتني في العمر plus âgé que moi. دونك سي اون كومباريزون. et se connaissait en musique. Donc وكان كيعرف مزيان في الموسيقى. et su, le verbe savoir, tirer de cette trompette simple en apparence les régissements les plus inattendus. Nous nous abondâmes à la joie du rythme, nous nous saoulâmes de bruit. Donc il su، donc ديما كترجع على le petit garçon، يعني كان كيعرف لو verbe savoir tirer، يعني انه يخرج من خلال هاد لا ترومبيت ديالي البوق ديالي اللي كان سامبل اون ابارونس، اللي كان بسيط في الشكل ديالو. لي ريجيسمون لي بلوز انطوندو، يعني النغمات اللي كانوا غير متوقعه. دونك هذه عاوتاني لي بلوز اناتوندو سي اون هايبربول. لو مو هايبربوليك هو لي بلو. دونك نو زابوندام على جوا. دونك من بعد دخلنا في واحد المرحله ديال لا جوا، سابوندون يعني استسلمنا، دخلنا في واحد الايطا ديال لا جوا ديال الفرح والمرح، دو ريتم ديال الايقاع اللي كنا كنغنيو به. اي نو سلام دو بروي، يعني لو فيرب سولي اللي كيعني اونيفغي، اننا كاننا سكرنا بهذا لو بروي، يعني دخلنا في واحد المرحله ديال الهذيان ديال الخروج على الوعي. دونك سي اون هايبربول بطبيعه الحال، سي اون هايبربول. Donc, des femmes richement habillées se perchèrent sur les murs pour nous admirer. Donc, des femmes اللي كانوا لابسين حوايج اللي مختلفة متنوعة richement habillées، يعني لابسين أفضل ما عندهم. se perchèrent sur les murs. donc كانوا كيطلعوا جهة لي ميور، يعني جهة الأحيط pour nous admirer، يعني باش
الاعجاب، باش يشوفونا، باش ادميري لادميراسيون، يعني باش يتعجبوا بينا. elle riait de notre exaltation. donc elle كترجع على لي فام، هاد لي فام ابي ريشمون ابيي. دونك شنو كانوا كيديروا؟ فيرب غير يعني كانوا كيضحكوا من الحماس ديالنا، من هذاك لونتوسيازم، ليكسيتاسيون، يعني الاثاره ديالنا، الحماس ديالنا. نو انكوراجي بار دي مو جونتي كي سو بيردي دون لو تانتامار. دونك كانوا كيشجعونا، انكوراجي بار دي مو جونتي، دونك الكلمات كانت لطيفه. هاد الكلمات اللي ضاعت يعني ما وصلتناش، كي سو بيردي دون لو تانتامار. دونك سي اون امبيربون هنا. هاد الكلمات اللطيفه اللي ضاعت يعني ما وصلتناش، علاش؟ حيت كان لو تانتامار اللي هو لو غران بروي، يعني صداع بزاف. لو تانتامار يعني شي حاجه اللي ما يمكنش اننا نقدروا نستحملوها، وكيضيعوا في هاد الكلمات. يعني ما كانوا كيشجعونا بكلمات، ولكن ما كناش كنسمعوهم حيت كان حدانا لو بروي. Donc nous jouâmes jusqu'au coucher du soleil. Ma mère vint me chercher. À l'entendre, je m'étais assez amusé ce soir. Donc nous jouâmes, nous كترجع على لي هذوك لي بيتي زونفون اللي هو زينب، سيدي محمد، لي دو في اي لو غارسون، يعني لعبوا حتى لو كوشي دي سولي، يعني حتى الغروب ديال الشمس. ما ميغ فان مو شيرشي. دونك الام ديالي جات باش تقلب عليا. à l'entendre يعني كما سمعتها انها كتقول، يعني على حسب القول ديالها. دونك elle apostrophe كترجع على ما ميغ. دونك à entendre ma mère يعني فين سمعت ما ميغ شنو كتقول. جو ميتي اسي اميزي ce soir، يعني قالت لي بلي راك استمتعتي اليوم بزاف هاد لو سوار، في هاد العشيه. دونك il fallait venir dîner et me coucher. دونك il fallait يعني واجب عليا انني نمشي نتعشى et me coucher، دونك نعس. Elle comptait me réveiller à la première heure du jour pour aller au site, commencer l'année dans la joie, le travail et la récitation des versets sacrés. Donc elle كترجع على ديما على لا مير. elle comptait دونك كانت معوله انها تفيقني على بروميير اور، دونك الساعه الاولى ديال الصباح، بوغ الي اون سيت، باش نمشي للمسجد. كومونسي لاني، دونك باش نبدا هذاك لو نوفيلون، هذاك العام الجديد. دون لا جوا، في الفرح. في لو ترافاي، في العمل. اي لا ريسيتاسيون دي فيرسي ساكري. دونك غنبدا العام الجديد دون لا جوا، لو ترافاي اي لا ريسيتاسيون دو كورون ولا دي فيرسي ساكري اللي هما الايات المقدسه ولا الايات القرانيه. دونك سي اون انيميراسيون. Donc, elle me mena à la cuisine. Donc, صاحبتني ولا داتني la cuisine. Donc, elle dit معنا la mère. La loge de bois qui servait les jours de lessive débordait d'eau bouillante. Donc, هنا هذاك لوج، هذاك يعني داك نقولوا حوض ديال دو بوا اللي كان مصنوع من الخشب، كي سيرفي لي جور دو ليسيف اللي كانت كتستعملو في الايام ديال التصبين. ديبوردي، دونك ديبوردي كانه كان كيفيض. ديبوردي كيفيض يعني عامر. ديبوردي سي مو هيبربوليك، باش عامر لو بويونت، بالماء الساخن. هذه سي اون هيبربول. ولو مو هيبربوليك هو ديبوردي، يعني يفيض. يفيض ولا كان عامر بواحد الشكل اللي كبير بزاف، بلو بويونت، بالماء الساخن. Donc pour rendre cette eau moins brûlante, il y versa un seau d'eau fraîche. Donc pour rendre هاد لو كترجع على هاد لو بويونت، باش ترجعها موان بريلونت، انها ما تحرقش بزاف، انها يعني ما تحرقش. موان بريلونت. elle c'est la mère ici. il y est versa. donc كبات فيها، في من كبات في هاد لو بويونت، في هذاك الماء الساخن، كبات فيه ان سو دو فريش. دونك واحد الصو ديال الماء، الماء البارد. دونك عندنا هنا دو مو اوبوزي، او فريش و او بويونت. دونك سي اون انتيتيز. دونك بويونت فريش. Donc, elle me déshabilla, me plongea dans ce savant mélange. Donc, من بعد déshabiller، donc enlever les habits، يعني حيدات لي الحوايج ديالي. donc elle ديما كترجع على la mère. me على سيدي محمد. me plongea dans ce savant mélange. ومن بعد غطساتني في هذا لو سافون ميلونج. الصافون كنقولها لشي واحد اللي حكيم، ولكن انا شنو كنقصد به؟ كنقصد به بلي شي حاجه اللي متوازنه، معتدل، ما هو بارد ما هو سخون. حيت قال لنا كانت في الاول هذاك لوج، داك الحوض كان عامر بلو بويونت. من بعد جابت لي واحد الصل ديال الماء بارد باش هكا توازن، باش هكا لو ما توليش بغيلونت، ما تحرقش بزاف. دونك هنا هاد لو سافون ميلونج راه كنقصد به واحد الخليط اللي كان معتدل متوازن، ما هو بارد ما هو سخون بزاف. دونك جي لا ريسبيراسيون كوبي. دونك فين غطساتني في هذا الماء. لا ريسبيراسيون يعني التنفس ديالي كانه تقطع.
Je me mets à hurler. Donc, dites qu'on صرخ بأعلى صوت. Donc, hurler, c'est la voix du lot. Donc, c'est une hyperbole. Hyperbole, حتى الميتافور. Donc, وليت كنشبه الذئب الصوت ديالو. À me débattre afin d'échapper aux mains de ma mère qui me frottait vigoureusement à l'aide d'une rondelle de liège, emprisonnée dans un tissu particulièrement râche ولا غاش. Donc, à me débattre, يعني résister. يعني كنت كنقاوم، كنت كنكافح. يعني الام ديالو كتحاول انها تغطسو في الماء، هو كيقاوم، يعني مو ديباتر يعني ريزيستي ولا لوتي كونتر، يعني كنكافح ولا كنصمد. افان ديشابي يعني بوغياتا، قصده، بور، باش اش ايشابي او مان دو ما ميغ، باش نفلت من الايادي ديال لا ميغ ديالي كي مو بوطي اللي كانت كتحكني باش فيغوزمون، يعني افيك واحد لا فيغور، بواحد لا فيولونس، بواحد القوه، باش الاد دون رونديل دو لياج، بواحد الدائره ولا واحد الشكل رونديل، يعني واحد القطعه ديال لياج اللي هو الفلين. هاد لا رونديل دو لياج امبريزوني دون ان تيسو بارتيكوليرمون غيش، دونك مسجونه، يعني موضوعه، امبريزوني يعني مسجونه ولا موضوعه في واحد لي تيسو، في واحد الكيس، كانه قطعه ديال القماش اللي كانت خاصه غيش، يعني قاصحه بزاف، يعني خشنه، مثلا بحال الشكل ديال الكيس ديال الحمام موضعه وسطو واحد رونديل دو لياج، بحال الشكل ديال دي صابون، بحال الشكل ديال الصابون. دونك هنا امبريزوني، هذيك الرونديل دو لياج كانها مسجونه. دونك هنا راه سي اون ميتافور، ميتافور حتى البيرسونيفيكاسيون، كانها شبهناها بشي بريزونيي اللي مسجون، شي مسجون، يعني شي واحد اللي مسجون في وسط ديك، في وسط داك لو تيسيو. دونك métaphore حتى personnification. Une fois lavé, donc c'est bon. Une fois lavé, je mange quelques bouchées de pain trempées dans la sauce d'un plat de viande au citron. Donc une fois من بعد ما كملت هاد لا سيونس ديال دو لافي، ديال انني نغسل، جو مونجي كيلكو بوشي، دونك كليت بعض اللقمات، بعض اللقمات، يعني بعض كنقولوا الدغمات ولا دو بان، ديال القطعات ديال الخبز طرومبي اللي كانوا مغمسين، دونك كانوا مغطوسين دون لا صوص، في المرق ديال واحد لو بلا اللي كان مصنوع من اللحم بالحامض ولا. جو مالونجي سور مون ماتلا، من بعد تمددت في لو ماتلا ديالي، في السرير ديالي. دونك ما ميغ ايطوندي سور موا اون شود كوفرتور، دونك الام ديالي ايطوندر يعني مددت، بسطت واحد الكوفرتور، واحد الغطاء اللي كان ساخن عليا بطبيعه الحال. جو نو تاردي با اسومبري دون النوار، دونك ما تاخرتش انني سومبري، دونك انني ندخل في هذا النوار، يعني نسومبري، دونك نغطس في هذا النوار، يعني دونك نولي نعس. سومبري دون النوار يعني فيغ دورمير. دونك انا سيت اون ابيربو صراحه، سومبري دون النوار. Un noir peuplé de petites filles taquines et bêtes et de barbiers bavards. Donc, هاد لو نوار، هاد الظلام كان مسكون، دونك بوبلي باش بدو بوتي في تاكين، دونك بنات صغيرات اللي كانوا تاكين، يعني مشاغبات، يعني كنهضروا على لا سيونس اللي ديال القبيله ديال لي تامبور اللي كانوا مع دوك البنات. اي بيت، هاد البنات ايضا غبيات، يعني هنا كيهضر على باغمي هاد لي في بيت راها زينب ايديوت، غبيات. اي دو باربيي بافار، دونك بعض الحلاقين اللي كانوا طرطارين. دونك هنا كيهضر على السي عبد الرحمن اللي كان ان باربيي بافارد، اللي كان ديما كياخذ لا بارول وكيهضر. سي لا فورم ديال ان مونولوج اللي قلنا، واحد الحوار اللي كيتم من طرف واحد الشخص وحيد. دونك باغ لا سويت لا فوا دو ما مير مو تيغا دي بروفوندور دي سومي، دونك لا فوا من بعد ديال ما مير خرجتني من لي بروفوندور، من الاعماق ديال لو سومي، سي اون هيبربول. جو ناجي ان بون مومون، دونك كنت كنسبح لواحد الوقت اللي طويل، دون اون ليميير روج parcouru d'étincelles et d'astres errants. Puis j'ouvrais les yeux, vite je les refermais, espérant retrouver le noir, se reposant et s'effraie. La voix insistait. Donc je nage، يعني كنت كأنني كنسبح، كنحلم أنني كنسبح لواحد المدة طويلة، دون اون لوميير روج، يعني في واحد الضوء
الاحمر باركور اللي كان كيقطع لينا واحد ايتانسيل، يعني واحد الشرارات. ايداس ايغون يعني وسط واحد الشرارات، وسط واحد ليزاستر، يعني واحد الكواكب اللي كانوا ضاله، يعني مضرين، يعني مشتتين في الكون. ايغون. بوي جوفري لي زيو، من بعد حليت الاعين ديالي. فيت جو لي غيفيرمي، دونك هنا اللي كترجع على لي زيو، يعني حليت الاعين ديالي من بعد سديتهم. دونك هنا كترجع لي زيو. دونك عندنا اون اونتيتيز refermer et ouvrir. Donc c'est une antithèse. Antithèse. Espérons. دونك زدت الاعين ديالي وانا اتمنى اسبيرون غوتروفي لو نوار. دونك نرجع داك لو نوار، يعني نرجع لذاك الحلم اللي كنت فيه، اللي كان سي روبوزون، يعني كان اكثر راحه. اي سي فري كان اكثر نعومه. سي فري اي سي reposant. Donc la voix insistait. Réveille-toi. Il est 3 heures du matin. Je t'ai préparé ton bon gilet, ta chemise neuve et ta sacoche. Tu n'as pas encore vu ta belle sacoche brodée. Ouvre les yeux. Réveille-toi donc. Donc la voix insistée, la mère qui insiste. Donc là, c'est une partie pour signifier qui? Pour signifier la mère, liée à un tout. Donc c'est une synecdoque. La voix insistée. صوت يؤكد، هي la mère اللي كتأكد. Réveille-toi. فيق. Il est 3 heures du matin. Donc 3 heures du matin هو le cadre temporel ديالنا، ديال le jour de l'Ashura. Donc je t'ai préparé ton beau gilet. Donc راني حضرت لك le beau gilet، هذاك الصدريه ديالك الجميله. تا شوميز نوف، يعني القميص ديالك الجديد. اي تا ساكوش، هذاك الشكل ديال الحقيبه ديالك. دونك هنا سي اون انيميراسيون ديال لي فيتمون اللي غيلبس سيدي محمد لو جور دو لاشورا. دونك لو بو جيلي، لا شوميز نوف اي لا ساكوش. دونك عندنا اون انيميراسيون. Tu n'as pas encore vu ta belle sacoche brode. دونك راك باقي ما شفتيش تا بيل ساكوش برود، داك الساكوش ديالك اللي كانت مطروزه. اوفغ لي زيو، يعني حل الاعين ديالك. ريفي توا دونك، فيق. Donc je pleurnichais, je me frottais énergiquement les paupières de mes poings fermés. Donc je pleurnichais، يعني بكيت بواحد الشكل اللي خافت، يعني بشكل اللي صامت. جو مو فروتي، بديت كنحك انرجيكومون، يعني بحيويه. لي بوبيير يعني الجفون ديال الاعين ديالي، باش دي بوين فيرمي، يعني بالقبضات ديال اليد ديالي. Je tentais plusieurs fois de me recoucher, mais ma mère fut impitoyable. Donc حاولت، جيسيي لو فيرب تونتي plusieurs fois، يعني plusieurs reprises، يعني مرات كثيره انني نعاود نرجع ننعس. مي ما ميغ في امبيتويابل، يعني لا ميغ ديالي كانت غير متسامحه، شي وحده اللي غير متسائله وغير رحيمه، يعني الحات عليا انني نفيق، يعني امبيتويابل. دونك elle se mouilla la main et me la passa sur la figure. دونك فزقات ولا بللات اليد ديالها. دونك elle كترجع لا ميغ مويا، يعني فيغ سما موات، يعني اليد ديالها ولات مبلله. et me la passa. مي لا باس، دونك هاد لا كترجع لها، كترجع شنو دوزات ليه على لا فيغور، على الوجه ديالي دوزات ليه لامان. دونك هاد لا كترجع لها لامان. بطبيعه الحال ميو كترجع لها سيدي محمد. مي زوغاي سيستير دو بوردون، يعني الاذان ديالي، يعني الاذن ديالي توقفوا على البوردونمون، على داك الطنين، هذاك الصفير، داك الصفار اللي كان في الاذن ديالي توقف. جو نترو اوفري ميسيل افيك بريكوسيون. دونك بديت كنفتح بشويه بشويه. اونترو اوفرير ماشي اوفرير توتالمون، ولكن اونترو اوفرير دون فاسون لي بارسيال، يعني بشكل اللي جزئي. ميسيل يعني دوك الرموش ديالي افيك بريكوسيون، دونك باحتياط ولا بكل حذر. مون بير ابيي دون جلابه دو لان فين مو سوريي. دونك الاب ديالي اللي كان لابس واحد الجلابه من الصوف فين، من الصوف الرفيع، يعني مو سوريي يعني ابتسم ليا. Prépare-toi pour fêter l'Ashura au Msid avec tes camarades. Donc وجد راسك باش تحتفل بعاشوراء ومسيد، يعني le lieu de célébrer avec la fête c'est le Msid. Et à quelle heure? À 3 heures du matin. Avec qui? Avec tes camarades. يعني les camarades هما les acteurs ديال هاد la fête. Donc les camarades هما les bambins de l'école coranique avec le frère بطبيعة الحال. Du courage. Donc c'est une répétition, non? Du courage. Donc le mot répété, c'est du courage. Ce fut dans un état de somnambule que je me lavais les yeux, me rinçais la bouche, me rafraîchissais les membres. Donc هكذا، ولا في هذه الحاله ديال السومنامبول، هو داك الحاله مثلا فين واحد مثلا كيمشي
يعني كيمشي مثلا في الطريق ديالو وهو باقي ناعس، دونك هذيك هي السومنامبول. كوم جو لافي، يعني في هذا ليطا ديال سيدي محمد انه غادي وناعس، بطبيعه الحال كيتمشى وناعس، كان غادي بوغ مو سو لافي لي زيو، باش يغسل الاعين ديالو. هكا عاوتاني غسل الفم ديالو، غانسي لا بوش، يعني بحال انه شلل الفم ديالو، اي مو غافريشي لي مومبر، وانه دوز الماء على لي مومبر ديالو، على الاعضاء ديالو، على الايدين ديالو، على الرجلين ديالو. دونك غافريشير، دونك آه، ان اتلاجا ولا انعش، غافريشير لي مومبر. دونك هنا سي اون انيميراسيون ديال الحوايج ديال سيدي محمد. دونك se laver les yeux, se rincer la bouche et se rafraîchir les membres. Donc c'est une énumération. Donc je retrouvais ma lucidité. Donc استرجعت الوعي ديالي، lucidité, ma conscience يعني فقط. Lorsque ma mère طبيعة الحال me passa à même la peau ma chemise neuve craquante d'après. Donc امتى استرجع الوعي ديالو، امتى استرجع لا كونسيونس ديالو، يعني فاق 100%. lorsque ma mère me passa، donc لا مير ديالو لبساتو امام لا بو، يعني مباشرة على اللحم ديالو، على الجلد ديالو، ما شوميز نوف، يعني القميص ديالو اللي كان جديد، كراكونت دابخي. قلنا قبيله كراكونت هي انها كانت كترتق من ديك الجده، من ديك الاعداد، يلا باقا جديده، يعني فيها واحد، يعني كترتق شويه. elle me grattait horriblement. Donc elle كترجع لها هاد لا نوفيل شوميز me gratte. donc كانت غراتي، كانت كتحكني، كانت يعني كدير بعض الوخزات، يعني كانت كتحكني اوريبلومون بشكل اللي فظيع. دونك هذه سيتون افيربول بطبيعه الحال، يعني كانت كتقرصو بواحد الشكل اللي فظيع، بشكل اللي رهيب. علاش؟ حيت لبسها امام لابو، دونك لابسها على اللحم ديالو. دونك اشاك موفمون جو رومبليسي لا بييس دان بروي دو بابيي فرواسي. دونك في كل حركه كنديرها جو رومبليسي، كنت كنعمر هذيك لا بييس دان بروي دو بابيي فرواسي. دونك كنت كنتحرك مثلا وكنسمع الصوت ديالها ديال واحد ديال بابي فرواسي. دونك واحد الورقه مثلا اللي كمشتها، ديك الورقه مثلا اللي كنكمشها، بحال داك لو بروي ديالها، سي كوم لو بروي ديال لو موفمون ديال سيدي محمد افيك هذيك لا نوفيل شوميز. دونك هنا سي اون ميتافور، ميتافور فين كاينه دان بروي دو بابيي فرواسي، باش شبيناها بلو بروي engendré par هذيك لا شوميز دو سيدي محمد. دونك سي اون ميتافور. Donc, je mis mon gilet rouge au dessin compliqué et bien en relief. Donc, من بعد لبست الجيلي ديالي، الصدريه ديالي كانت حمراء، اللي كانوا فيها بعض الرسومات المعقده، et bien en relief، اللي كانت باينه بارزه بشكل واضح، bien en relief. Donc, ma sacoche en bandoulière, je complétais cet ensemble très élégant par la jellaba blanche qui dormait au fond du coffre de ma mère. Donc, par la suite ما ساكوش اون بوندوليير، يعني لبست هذيك الساكوش ديالي اللي كانت فيها بعض الاشرطه، بعض الاحزمه. دونك الساكوش اللي مثلا فيها واحد عباره الحقيبه، وفي واحد جوج سميطات اللي كيديروا من العمق ديالو. دونك هي اون بوندوليير كما شفنا قبيله في لو تامبور. جو كومبليتي سيت اونسومبل، يعني كملت هاد لونسومبل، هاد المجموعه اللي كانت اليغونت، كانت انيقه. هاد لونسومبل يعني كترجع على لا شوميز نوف، الساكوش، اي اوسي لو جيلي روج. دونك كمل هاد لونسومبل اليغون، تري اليغون، باغ لا جلابه بلونش، يعني كملها لبس فوق منهم كاملين واحد الجلابه اللي كان اللون ديالها ابيض، كي دورمي او فون دو كوفر دو ما مير، اللي كانت كتنعس ناعسه، دونك اللي كانت مخبيه في بداخل واحد الصندوق ديال ما مير. دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون، لو فيرب دورمير هو لو مو اللي عطانا لا بيرسونيفيكاسيون. دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون. Elle sentait la fleur d'oranger et la rose séchée. Donc elle كترجع لها هاد الجلابه كنا كنشمو منها، كانت كتنبعث منها واحد الرائحه ديال لا فلور دورونجي، داك الزهر ديال البرتقال، لا فلور دورونجي اي لا روز سيشي. دونك الورد المجفف اللي هو بحال الشكل ديال الورد ديال قلعه مكونه، لا روز سيشي. Donc me voilà devenu un autre homme, j'étais complètement réveillé. Donc me voilà انا الان وليت un autre homme، وليت رجل اخر، يعني سيدي محمد اخر بهذا لونسومبل اليغون اللي لبس. جيتي كومبليتمون ريفيي، دونك فقت 100% دابا راني فايق 100%، يعني استرجعت بالكامل هذيك الوعي ديالي ولا كونسونس ديالي. دونك جافي ات دو بارتير على ليكول، دونك كنت مسرع انني نمشي للمدرسه، نمشي ليكول كورانيك. لي فيتمون لي شوسور تو ايتي نوف. دونك هادوك لي فيتمون، الحوايج الى شوسور لي بابوش ديالو تو ايتي نوف، يعني كلشي كان جديد.
plein de dignité et d'assurance. Je précédais mon père dans l'escalier. Donc كنت أكثر مفعم plein de dignité يعني بواحد الكرامة بواحد العزة et d'assurance واحد الطمأنينة واحد الفخر d'assurance. J'ai précédé mon père dans l'escalier يعني سبقت الأب ديالي في الدروج في l'escalier. Donc la lumière brillait à toutes les fenêtres de la maison. Donc la lumière كانت تتلمع في جميع les fenêtres de la maison يعني كانوا الناس كلهم فايقين في هذيك 3 heures du matin. Hommes et femmes commençaient l'année dans l'activité. Donc سواء كانوا رجال أو نساء كانوا كيبداو العام ديالهم في العمل في النشاط يعني فايقين مع 3 ديال الصباح. Ceux qui restaient au lycée un matin comme celui-ci se sentiraient durant 12 mois indolents et paresseux. Donc الناس هذوك اللي كيبقاو في لو لي ديالهم يعني كيبقاو في السرير ديالهم ان ماتان كوم سيلويسي دونك كيبقاو ما كيفيقوش في هذا الصباح كوم ان جور كوم سيلويسي اللي هو لو جور دو لاشورا بطبيعه الحال لو جور داشورا. وعندنا سيت اون كومباريزون يعني نهار بحال هذا فينا ولاتو دو كومباريزون سي كوم دونك كوم سيلويسي دونك سيت اون كومباريزون. دونك سو سونتيغ يعني كيحسوا ديورون 12 موا يعني طيله هذا العام كامل ثلاثه 12 موا دونك ديورون هاد لاني كامله اللي غدوز عليهم اندولون دونك شي وحدين اللي متقاعسين شي وحدين اللي باغيسو متكاسلين. دونك هاد الناس هادو اللي كيبقاو في السر ديالهم ناعسين هاد الصباح ما كيفيقوش بحال هاد النهار هذا ديال عاشوراء غيدوزوا 12 شهر يعني عام كامل وكانهم متكاسلين كسولين متقاعسين. دونك هذا في الاعتقاد ديال الناس ديال زمان يعني اللي ما كيفيقش مثلا الصباح ديال نهار عاشوراء راه كيدوز العام كامل كيدوزو في الكسل وفي التقاعس. دونك لابيل دا مونديو نوز اريفي دون لا ري. دونك واحد النداء ديال واحد المتسول وصلنا من الشارع. دونك حنا غاديين وسمعنا واحد النداء ديال واحد المتسول. هاد النوع كترجع على مون بير اي موا. جونطوندي لو بروي دو ساكان. دونك سمعت لو بروي دونك سمعت الصداع ديال الساكان ديال الصون باتوني ديال ديك العصا ديالو. سيتي سيغمون ان افيك. دونك في الغالب بكل تاكيد كان اعمى. دونك جو بيردي مي بابوش تو لي 3 با. دونك كنت كنفقد لي بابوش ديالي كل 3 الخطوات. دونك كل 3 خطوات كيطيح وحده من البلغات ديالي. مي بارون فوايي كغون يعني الاباء ديالي كيشوفوني كبير يعني جابوا لي لي فيتمون اكثر من كما قال لنا قبيله هذيك لا شوميز مو كوفري اونتيرمون يعني كانت كتغطيني بالكامل. عاوتاني هاد لي بابوش كانوا كبارين عليه لي بابوش اللي قاد لي مولاي العربي لو بابوشي بطبيعه الحال. دونك الاباء ديالي كيشوفوني كبير. ني لي فيتمون ني لي شوسور نيتي اماتاي يعني سواء لا الملابس لا لي شوسور نيتي اماتاي ما كانوش في القامه ديالي ما كانوش في القد ديالي. Mais j'étais heureux. ورغم ذلك كنت فرحان. Une fois dans la rue, mon père me glissa dans la main une pièce de 5 francs et me mit entre les bras le cierge dont nous avions fait l'acquisition. Donc une fois dans la rue, مباشرة وصلنا لا rue يعني كي حطينا رجينا في لا rue, mon père me glissa يعني الأب ديالي عطاني me glissa dans la main une pièce de 5 francs يعني عطاني واحد القطعة نقدية اللي كتساوي تقريبا 5 فرنكات. et me met entre les bras le cierge. Donc وحط لي بين الايادي ديالي لو cierge يعني داك لا grande bougie اللي شراو اللي شفنا مثلا في لا سيونس بريسيدونت le cierge dont nous avions fait l'acquisition اللي تقدينا يعني faire l'acquisition acheter. donc c'était là هادو c'était là donc لما كترجع على هاد une pièce de 5 francs et un cierge. donc هاد الامور هادي donc une pièce de 5 francs et le cierge. donc c'était là هاد الامور هادي مي كادو دو نوفيل ان بور لو ماتر دو ليكول. دونك هادو عباره عن هدايا ديال العام الجديد اللي غيعطيهم لو ماتر دو ليكول غيعطيهم الفقيه. دونك لي باسون كو نو رونكونتريون مي سوري افيك بيانفيونس. دونك هذوك المره اللي كانوا كنتلاقاو معاهم في الشارع في الطريق ديالنا كانوا كيبتسموا ليا بواحد اللطافه بواحد التعاطف كبير. لي بوتيك ايتي اوفيرت. دونك حتى المحلات كانوا مفتوحين. لوغي اكليغي الشوارع كانت مضاءه هذاك الصباح. جو فوزي دو تيريبل ايفور بو روتونير مي بابوش يعني كنت كندير مجهودات رهيبه كبيره عظيمه بو روتونير باش نسترجع لي بابوش ديالي. دونك سي اون ابيربول هادي فين عندنا لو مو ابيربوليك هي ديك تيريبل يعني شي حاجه اللي رهيبه شي حاجه ما يمكنش نتصوروها. دونك دو لوان جابيرسو لي فونيتر ا اوفون دو نوتر ايكول. دونك من بعيد شفت لمحت لي فونيتر يعني الشراجم ا اوفون. اوفون قلنا هو داك السقف اللي كيكون خارج من لا فونيتر دونك داك السقف الشكل ديال السقف اللي كيكون مثلا خارج واحد شويه هذوك هما لي زوفون العرش ديال مثلا النافذه.
de notre école. يعني من بعيد شفت لي فيناتر ديال المدرسة ديالنا. دونك جو فاي لاشي مون سيرج دونتوسيازم، يعني كي شفت هاد ليكول ديالي جو فاي، دونك كنت غادي لاشي، كنت غادي نفيغ طومبي، يعني كنت غادي نسقط هذاك لو سيرج دونتوسيازم، يعني من الحماس، يعني من هذاك ليكسيتاسيون، من هذاك الاطار، يعني شفت ليكول ديالي وكذا، يعني بهذيك الصدمه، بهذاك الحماس كنت غادي نطيح لو سيرج. Donc, des grappes de lumière pondaient et transformaient cette façade habituellement triste et poussiéreuse en un décor de fierté. Donc, دي كغاب يعني مجموعه ديال الاضواء، دي كغاب يعني جروب دي بوند ديال لا لوميير بوندي اللي كانت معلقه. هاد لي كغاب دو لوميير راه كيرجعوا هذوك لي فيوز، هذوك لي ليست، هذوك التريات اللي كانوا معلقين، اللي شفنا مثلا ليكيبمون ديالهم في لا سيونس بريسيدونت، يعني اللي كانوا معلقين اي ترانسفورمي، واللي هما حولوا هاد لا فاساد ابيتيلمون تريست. دونك هاد لا فاساد، هاد الواجهه اللي كانت كئيبه، عاده كتكون كئيبه اي بوسيغوز، وكتكون مغبره، حولتها اش وان ديكور دو فيغي، دونك حولتها لواحد المظهر ديال الاحتفال، ديال واحد المظهر ديال الحفله، ديال واحد الاستعراض كبير. دونك هاد لي غراب دو لوميير راه كيرجعوا لهذوك لي ليستر، هذوك لي لامب اللي كانوا علقوا الدراري ديال المسيد في ليكول ديالهم. دونك لي لامب اويل ديفيرسمون كولوري scintillés et par leur seule présence créer un climat raffiné de fête et de joie. Donc هاد لي لامب اويل اللي كترجع ديما على هاد الكراب دو لوميير. دونك لي لامب اويل هما لي ليسر ديفيرسمون كولوري، اللي شفنا مثلا عقلتو مثلا في لاسيونس بريسيدونت، كنا شفنا مثلا باللي وسط هذوك لي لامب كانوا كيديروا دي بودر، يعني بعض المساحيق باش كيحصلوا على الوان مختلفه، دونك اللي كانت الالوان ديالها متنوعه. دونك سانتيلي، دونك كانت كتلمع، briller et par leur seule présence créer un climat raffiné de fête et de joie. Donc بالحضور فقط، الحضور ديالهم، الحضور ديال هاد لي لامب اويل، يعني التواجد ديالهم كان عندنا كريي، كانت كتخلق لنا، كانت كتعطينا واحد لو كليما، واحد الجو غافيني دو فيت، يعني مفعم بلان دو فيت، يعني عامر بالاحتفال اي دو جوا وديال الفرح. يعني بمجرد اننا نشوفوا في هذوك لي لامب اويل والالوان ديالها مختلفه، راه كنعرفوا باللي عندنا واحد لو كليما، عندنا واحد الجو ديال الفرحه وديال المرح. دونك جو اتي لو بان، دونك بطبيعه الحال كنت شفت المدرسه ديالي وكذا، ولي لامب اويل ديفيرسمون كولوري، وليت كنزرب. جو اتي لو با، دونك جو سو بريسيبيتي، دونك بديت كنسرع. لي فوا دي زيليف مونتي كلير دون لا فريشور دو ماتان، دونك لي فوا ديال لي زيليف كانوا كيصعدوا بشكل اللي واضح دون لا فريشور دو ماتان، دونك هذاك الصباح اللي كان لطيف، ولا لا فريشور، هذيك النعومه ديال الصباح، هذاك الهواء المنعش ديال الصباح. Donc, ils rivalisaient de gaieté avec les dizaines de petites flammes qui dansaient dans leur bain d'huile et d'eau teintée de couleurs de l'arc-en-ciel. Donc, ils rivalisaient, elles, les voix des enfants, les élèves, يعني كانوا كيتنافسوا، rivaliser، كانوا كيتنافسوا اش بالمرح، بالفرحه، يعني كيتنافسوا فيما هو كيتعلق بالاغيتي، بالفرح، avec اش les dizaines de petites flammes qui dansaient dans leur bain d'huile. donc هاد كانوا كانهم كيتنافسوا في الفرح مع هاد لي ديزين، هاد العشرات ديال لي فلام. لي فلام كترجع على دوك لي لومب كي دونسي، اللي كانت كتراقص ولا كترقص دون لوغ بان، يعني في داك الحمام ديال الويل، اي دو تانتي دو كولور دو لارك-en-ciel. دونك عندنا هنا ديزين دو بيتيت فلام كي دونسي، دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون ديال لو فيرب دونسي، اللي كانت كترقص دون لوغ بان. هو ما عندناش حمام، ما عندناش حمام ديال الويل، ولكن عندنا مسحوق، عندنا غير واحد الخليط ديال الزيت مع الماء. دونك ماشي لو بان، دونك سي اون ميتافور هنايا. اي دونسي سي اون بيرسونيفيكاسيون. تانتي دونك اللي كانت مصبوغه بدي كولور دو لارك-en-ciel، بالوان ديال قوس قزح، دونك الوان مختلفه كما شفنا قبيله. Donc cette impression de fête fabuleuse s'actua lorsque j'ai poussé la porte du site. Donc هاد l'impression، هاد الانطباع ديال لا فيت فابيلوز، ديال الاحتفال الرائع، s'actua donc augmenta، s'actua donc augmenté، ازداد، كبر. lorsque je poussé la porte، يعني فين فتحت الباب ديال المسجد. Je n'étais plus le prince unique au gilet de drap amarante. Je devenais un membre d'une congrégation des jeunes seigneurs tout richement vêtus, chantant sous la direction d'un roi de légende des cantiques d'allégresse et des actions de grâce. Donc, lorsque je poussais la porte, je n'étais plus le
برانس اونيك. دونك ما كانش بواحد الامير الوحيد اللي لابس هذاك لو جيلي دو دغاب، يعني الجيلي ديال الدغاب ديال واحد القماش امارونت اللي كان اللون ديالها أرجواني ما بين الأحمر وتقريبا الغوز، يعني أحمر. جو دوفوني ان مومبر دون كونغريغاسيون. دونك راني وليت عاودو ديال واحد المجموعة، ديال واحد المجمع، ديال واحد لاسومبلي، ديال واحد التجمع، اسومبلي كونغريغاسيون، اسومبلي ديال من؟ ديال لي جون سينيور، ديال الأسياد اللي هما باقيين شابين. دونك هنا جون سينيور راه كترجع على من؟ كترجع على هاد لي زيليف دو ليكول. دونك انا ممكن نقول سي ميتافور، يعني شبيناهم بدي جون سينيور هما في العمر ديال 6 سنين 7 سنين 8 سنين 10 سنين، كاع ما واصلينش العمر ديال الشباب اللي هما اسياد سينيور. تو ريشمون فيتو، اللي كانوا لابسين افضل ما يملكون من الحوايج، يعني حوايج اللي باقيين جداد. شونطون يعني كانوا كيرتلوا ولا كيغنيو سو لا ديريكسيون دان غوا دو ليجوند، يعني تحت الاداره ولا تحت سير ديال واحد لو غوا دو ليجوند. ان غوا دو ليجوند واحد الملك ديال الاسطوره كترجع على من؟ شكون اللي كيسير هاد الدراري؟ شكون اللي انه كيقوم بالتسيير ديالهم، بالاداره ديالهم وبالتنظيم ديالهم؟ سي لو فقيه. دونك سي ان غوا دو ليجوند. دونك سي اون ميتافور حتى هي، سي لو فقيه. دونك سي اون ميتافور. دونك اشنو كانوا كيغنيو؟ دي كونتيك، يعني كانوا كيغنيو بعض الامداح ديال لا ليكراس، ديال الفرحه، ديال البهجه، اي دي زاكسيون دو غراس، وبعض الدعوات ديال الرحمه. مون بير مابوندونا او ميليو دو مي كونديسيبل. دونك الاب ديالي يعني تخلى عليا، دونك طلقني وسط هذوك لي كونديسيبل. لي كونديسيبل هما لي زيليف دو ليكول ولا لي كاماراد دو ليكول، الاصدقاء ديال الدراسه. دونك جو ريمي سولينمون مون سيير دو ليفر اي ما بييس دو 5 فرون. دونك من بعد وضعت بشكل محترم، بشكل في واحد شويه ديال الوقار، شويه ديال الاحترام، هذاك لو سيرج ديالي اللي كيوزن تقريبا واحد الرطل، اون ليفر يعني وحده ديال القياس قديمه، اللي هو رطل تقريبا كيساوي واحد نص كيلو. اي ما بييس دو 5 فرون، ووضعت هذيك لا بييس دو 5 فرون. هاد لي زيليمون اللي قلنا لو سيرج اي لا بييس دو 5 فرون قلنا هما لي كادو اوفير اوفري ولا او ماتر دو ليكول. Donc les élèves se serrèrent pour me laisser une place. Donc les élèves كانوا كيتزاحموا باش يخليو ليا une place. Donc je scandais les versets coraniques avec conviction. Donc كنت كنرتل انا الايات القرانيه بواحد الثقه، بواحد الاقتناع. D'autres élèves arrivèrent. Donc من بعد مني جاو d'autres élèves، يعني جاو اطفال اخرين. Le paquet de concierge grossissait à côté du frère. Donc هذاك لو باكي، ديك المجموعه ديال لي سيرج غروسيسي. دونك غروسير دونك بدات كتضخم، بدات كتكبر حدا الفقيه، حيت الدراري كثار وكل واحد كيجيب ان سيرج. دونك هذاك لو باكي، هذاك المجموعه ديال الشمعات كبر بزاف. دونك لا شالور devenait étouffante. دونك الحراره اصبحت اكثر خنقا، يعني ولات كتخنقني بزاف. هذه devenait étouffante راه سيت اون hyperbole. J'avais la tête couverte avec le capuchon de ma جلابه. دونك كان الراس ديالي مغطي بواحد الكابيشون، واحد القبر ديال الجلابه. دونك جو لو ريجوتي، دونك حيدته، ريجوتي. دونك هاد لو كترجع على هاد لو كابيشون اللي هو القبر ديال الجلابه ديالي. ما شوميز كولي ا مون كور. دونك بطبيعه الحال لا شالور ولات خانقه، ولات يعني ما بقاش الواحد انا نقدر انا يتنفس وسط داك لو كليما اللي كان عامر بالدراري وواحد السباس اللي اسي فيرمي. دونك هاد لا شوميز ديالي بطبيعه الحال كولي ا مون كور. دونك التصقات بلو كور ديالي بطبيعه الحال. بسبب اش؟ بسبب العرق. دونك حيت علاش عاوتاني لا شوميز؟ حيت لا شوميز ديالي كان لابس على مباشره على لو كور ديالي، على اللحم ديالو. دونك دي بيكوتمون انسيبورطابل مي باركوري لو دو. دونك بعض الوخزات بيكوتمون، بعض هذيك القريطات الصغار انسيبورطابل اللي ما قدرتش انني نتحملهم. مي باركوري لو دو يعني كانوا كيمروا في وسط الظهر ديالي. يعني سيدي محمد كانت كتقرصوا هذيك لا شوميز نوف. دونك مون فرون mes mains se couvrirent de perles de sueur. دونك الجبهه ديالي ولا ليمان ديالي، الايدي ديالي كانوا مغطيين، يعني كانوا تغطاو بواحد دي بيرل، يعني بجواهر دو سيور. دونك هنا سيت اون ابيربول. سيور هو العرق. دونك سيت اون ابيربول، جواهر ديال العرق، هي باش يبين لينا الحجم ديال العرق، الحجم ديال لا شالور étouffante au sein du site. Donc c'est une hyperbole. L'un des élèves stena du nez et tacha ses beaux habits de crotte vermeille. Donc واحد الدري يعني stena du nez. donc بسبب الحرارة أنه طاح
طاح لي شويه ديال الدم دونك سينا يعني انه رعف من الانف ديالو طاشي دونك لطخ هذوك الحوايج ديالو اللي كانوا جميله يعني سيبو زابي دو كروت فيرميل دونك بواحد القطرات حمراء فيرميل دونك جو لوفي لي زيو او بلافون دونك رفعت الاعين ديالي للسقف للسماء لي بيتيت فلام دونسي غريزيي لونسي بارفوا اون ايتانسيل بلو دونك هاد لي بيتيت فلام هذوك لي فيوز هذوك لي لومب شو كانوا كيديروا دونسي كانوا كيرقصوا عاوتاني غريزيي كانوا كيصدروا واحد الصوت كريي كانوا كيغوتوا كانوا كيغوتوا كريي عاوتاني لونسي بارفوا اون ايتانسيل بلو كانوا كيطلقوا لنا واحد الشراره زرقاء دونك هنا سي اون illumination. وعندنا une autre figure aussi اللي هي danser donc c'est une personnification le mot danser c'est une personnification كانت كترقص وكانت عاوتاني غريزيي هي كريي كانها تئن ولا تصرخ donc je me taisais pour les entendre psalmodier comme nous la parole de Dieu donc اشنو درت je se taire يعني سكت يعني بقيت واحد المده ساكت pour les entendre يعني باش نسمعهم هاد اللي كترجع لها هاد لي فلام يسمع الصوت ديالهم هاد لي فلام اونطوندر بسالموديي حتى هما يرتلوا يعني كنسمعهم انهم وقفت واحد المده باش نسمعهم واش كيرتلوا كوم نو يعني بحالنا بسالموديي كوم نو دونك هادي سيت اون كومباريزون اشنو كيرتلوا لا بارول دو ديو اللي هو لو كورون دونك قلنا سيت اون كومباريزون لا بارول دو ديو سيت اون بيريفراز بارول دو ديو هو القران دونك سيت اون بيريفراز هنايا بارول دو ديو كلام الله دو كورون Coran. Donc, leur voix se confondait avec celle des élèves. Donc, leur voix. الأصوات ديال من الأصوات ديال هاد لي فلام كانوا كيتخلطوا سو كونفوندر يعني كانوا سمولي كانوا كيمتزجوا افيك سيل كترجع لها كترجع لها لي فوا بطبيعة الحال افيك سيل يعني عوض ما نقول افيك لي فوا ديال لي زيليف نقول افيك سيل يعني افيك لي فوا دي زيليف. J'étais convaincu qu'aucune d'elles ne célébrait l'Ashura silencieuse dans sa cage de verre, indifférente aux ondes de bonheur qui défrilaient sur nos visages. Donc, كنت مقتنع 100% qu'aucune d'elles يعني كترجع حتى وحده منهم يعني هذوك لي فلام بطبيعة الحال هذيك كترجع لها لي فلام ne célébrait ما كانش كتحتفل بعاشوراء silencieuse dans sa cage de verre يعني ما كانش كتحتفل بواحد الشكل اللي صامت دون ساكاج يعني في القفص ديالها الزجاجي دونك هنا سي اون سيليبري اون فيت دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون بطبيعه الحال يعني لي فلام كيحتفلوا سي اون بيرسونيفيكاسيون يعني كنت متاكد انهم كيصدروا اصوات كانهم كيحتفلوا معنا يعني كنت متاكد ان حتى وحده ما كتبقى ساكته في هذيك لاكاج ديالها عاوتاني حتى وحده ما هي انديفيرونت لا مباليه اوزوند دو بونور كي ديفريلي سور لو فيزاج يعني كنت متاكد ان حتى وحده غير مباليه يعني هذوك لي فلام كلهم انتريسي يعني كلهم مهتمين بهذوك لي زوند دو بونور هذوك موجات الفرح هذه سيتون هايبربول دوك التدفق ديال الفرح ديال المرح ديال السعاده كي ديفريلي سور لو فيزاج اللي كان ينتشر ولا ديفريلي اون اون يعني موجه تصطدم ولا تتدفق يعني شي حاجه اللي كتنتشر سور لو فيزاج حتى هي سيتون هايبربول ديفريلي دونك سيت اون ابيربول حتى هي دونك لا فراز اللي خديناها من الاول هنا او زون دو بونور كي ديفريلي سور لو فيزاج دونك سيت اون ابيربول دونك كنت متاكد بلي حتى وحده من هذوك لي فلام ما هي ساكته في لاكاج ديالها وحتى وحده فيهم ما هي انديفيرونت يعني لا مباليه يعني بيقولنا العكس يعني بيقولنا بلي كل وحده راها مهتمه بهذا الجو ديال المرح الجو ديال السعاده اللي كنا كنعيشوا وسطو. Donc, ce matin, les objets les plus ordinaires, les êtres les plus désertés, mêlaient leur voix aux nôtres, éprouvaient la même ferveur, s'abandonnaient à la même extase, clamaient avec la même gravité que nous la grandeur et la miséricorde de Dieu, créateur de toutes choses vivantes. Donc, هذا الصباح les choses les plus ordinaires, يعني الأشياء الأكثر عادة أكثر عادية يعني الأمور اللي بسيطة بزاف هنا سيتون hyperbole les plus عاوتاني لي زاتر المخلوقات لي بلو ديزيرتي اللي محرومه دونك حتى هي سيتون ابيربول يعني لي بلو ديزيرتي يعني شي واحد اللي محروم من شي حاجه موني لوغ فوا يعني كانوا كيخلطوا الاصوات ديالهم مع الاصوات ديالنا هاد نوت عاوتاني كترجع لها نو فوا هاد نوت راه هي بطبيعه الحال نو فوا عوض من عاود عاوتاني ريبيتيسيون ديال فوا درنا نوتر اللي هو ادجكتيف بوزيتيف بطبيعه الحال دونك ابروفي
يعني كانت كتواجه، يعني كانت كتحس بلا ميم فيغفور، بنفس نفس الورع ولا نفس الخشوع، لا فيغفور تابوندوني على ميم اكستاز، يعني كانت كتقوم ولا كانت كتستسلم، يعني كانت بالداخل ديالها كتحس بواحد لا ميم اكستاز اللي هو واحد الحماس، واحد لونتوستيازم، واحد النشوه، واحد لو بليزير. كلامي افيك لا ميم غرافيتي كو نو، وكانت كتصرخ بنفس الشده بنفس القوه بحالنا كو نو، افيك لا ميم كو. دونك هنا لا ميم كو، دونك سي اون كومباريزون. Donc la même gravité que notre gravité. Donc c'est une comparaison là, la même que. Donc comparaison. يعني كانت كتصرخ بنفس الشده بنفس حده الصوت بحالنا كونو. عاوتاني لا غروندور اشنو كتصرخ واشنو كتغوت، تغوت بلا غروندور، يعني كتدعي بلا غروندور بالعظمه الى ميزيريكورد دو ديو، والرحمه ديال الله اللي هو لو كرياتور دو توت شوز فيفونت، يعني الخالق جميع الاشياء الحيه. دونك هنا سي اون بيريفراز، هذه كرياتور دو توت شوز فيفونت، سي بيريفراز اللي كترجع على الله. دونك بيريفراز. دونك عاوتاني رجعنا للفيغور دو ستيل من الاول. دونك من هنا هاد لي شوز هاد لي زيتر مولي لوغ فوا، كتخلط الاصوات ديالها ايبروفي لا ميم فيرفور، يعني كتحس بنفس الاحساس بنفس لونتوسيازم بنفس الحماس. تابوندون يعني كتقوم عاوتاني كلامي افيك لا ميم غرافيتي كو نو. دونك هنا سي اون انيميراسيون، يعني من الاول حتى الاخر. دونك سي اون انيميراسيون. دونك انيميراسيون اللي عندنا في لافراز. وعندنا وسط لانيميراسيون عندنا اون بيريفراز ديال créateur de toutes choses vivantes. On a une comparaison. Donc après la récitation du Coran, nous chantons des cantiques. Donc بعد ما صدرنا القرآن وعرضنا القرآن بدينا كنغنيو quelques cantiques، يعني بعض الأمداح. Les parents de certains élèves psalmodiaient avec nous. Donc بعض الآباء ديال بعض التلاميذ كانوا حتى هما كيرتلوا معنا القرآن، كيغنيو معنا هادو لي كونتيك الأمداح النبوية. Elle était venue accompagner leurs enfants. Donc جاو كيرافقوا الأطفال ديالهم. هي كترجع على les parents ديال certains élèves. Donc ils n'avaient peut-être pas de besoin qui les attendait. Donc ما كنظن ان ما كانش عندهم شي عمل اللي كيتسناهم هاد الطباع. دونك هاد هي اللي كترجع ديما على les parents. n'avaient peut-être de besoin donc de travail qui les attendait. هاد اللي كترجع على من كترجع على les parents. Le verbe attendre donc c'est une personnification، كيتسناهم العمل. donc c'est une personnification. دونك ils célébraient l'Ashura Omsid comme au temps de leur enfance. دونك كانوا كيحتفلوا حتى هما كيحتفلوا بعاشوراء في المسجد في المدرسة القرآنية comme au temps de leur enfance، بحال الوقت ديال leur enfance ديال الطفولة ديالهم، كأنهم كيرجعوا بالذكريات الوراء وكيعاودوا يعيشوا نفس اللحظة اللي عاشوها الطفولة ديالهم. عندنا هنا c'est une comparaison donc comme au temps de leur enfance. c'est une comparaison. donc c'est bon comparaison. Donc la lumière des veilleuses devenait jaune s'animait à l'approche du jour. Donc la lumière des veilleuses ديال دوك لي لومب دوك المصابيح devenait jaune، يعني ولات اصفر ولا اللون ديالها اصفر. s'animait à l'approche du jour. donc s'animait يعني اصابها فقر الدم، يعني هي l'animie يعني فقر الدم، كأنها اصابها فقر الدم يعني ولا اللون ديالها ولا بات. donc c'est une personnification. فقر الدم مرتبط بالانسان. s'animait c'est une personnification، كانوا اصابها فقر الدم يعني ولا اللون ديالها صفر. على بروش دي جور يعني فين كطلع الشمس هكا كيولي مثلا الشمس الضوء ديال الشمس كيولي مسيطر لنا على جميع الاضواء ديال لي لامب وكذا. دونك دون لا رue لا سيركولير ايتي ديفيني ايتونس. دونك في الشارع كانت لا سيركيلاسيون يعني حركه السير كانت ايتونس، يعني كانت كبيره بزاف. دو موانو فولتير autour des lettres accrochées aux auvents des fenêtres. les deux moineaux يعني جوج الطيور اللي كانوا فولي، يعني كانوا كيطيروا حول هاد لي لوستر، حول هاد التريات، حول هاد لي لومب اكروشي اللي كانوا معلقين في لي زوفون. اوفون قلنا هو داك السقف ديال لا فونتر. Donc le maître, les yeux au plafond, les deux mains ouvertes dans un geste d'offrande, prononça de longues invocations. Donc le maître اللي هو الفقيه العيون ديالو في السماء في السقف، les deux mains ouvertes يعني الايادي ديالو مفتوحه، dans un geste d'offrande واحد الحركه كانه بيتلقى الصدقه. الفروند كانه بيتلقى الصدقه، يعني الايادي ديالو مفتوحه جهه السماء. اوفروند يعني الهبه ولا الصدقه، يعني كانه كيدير واحد الحركه ديال الهبه ولا ديال الصدقه. برونونسا يعني كان كيتلفظ ولا كيقول لنا دو لونغ افوكاسيون يعني واحد الادعيه طويله. دونك il demanda à Allah de protéger et de faire prospérer les affaires de la communauté des musulmans. دونك il كترجع على من؟ كترجع على لو فقيه لو ماتر. دونك هذا لو ماتر اشنو قال لنا؟ demanda الله يعني طلب من الله انه يحمينا
et de faire prospérer وانه يخلي الامور ديالنا ولا الاحوال ديالنا مزدهره prospérer s'améliorer انه يحسن الاحوال ديالنا الاحوال ديال لا كوميونيتي يعني امه المسلمين d'étendre ses grâces sur les vivants et les morts donc عاوتاني ينشر الرحمه ديالو sur les vivants يعني على الاحياء والاموات donc هنا les vivants et les morts c'est une antithèse صحيح donc les morts et les vivants c'est une antithèse donc antithèse عاوتاني de développer les liens de solidarité entre les humains عاوتاني ينشر les liens de solidarité يعني هذوك العلاقات ديال التضامن entre جميع البشر entre les humains عاوتاني de faire régner sur cette terre l'ordre la justice et la compassion donc انه يحاول régner donc ينشر régner يعني انه يعم يسود سادة sur cette terre يعني على هذه الارض l'ordre النظام والامن la justice يعني العداله et la compassion يعني التعاطف دونك هنا عندنا اون ايميغراسيون ديال هاد لي شوز اللي بغيناو انهم يسيطروا ويسودوا في المجتمع ديالنا وفي الارض ديالنا دونك سيت اون ايميغراسيون ولا رجعنا من الاول يعني عندنا واحد لانافور ديال دو كتبقى كتعاود عندنا في لو ديبي دو شاك فراز دونك سيت اون انافور دونك il demande de protéger هادو دونك عاوتاني de faire prospérer من بعد de d'étendre عندنا عاوتاني واحد دو apostrophe عندنا دو صراحه ما بايناش حيت عندنا او سيت اون فويال دونك عاوتاني دو ديفلوبي اي دو عاوتاني دو فير غيني دونك سيت اون انافور حتى الانيميراسيون صحيحه غير هو انافور حيت معاود عندي لو ميم مو او ديبي دو شاك فراز دونك نسميها اون انافور دونك انافور اللي عندي في لا فراز كامله ولا لو باراغراف كامل دونك في الاخر غيختموا بامين امين. C'était la première fois que je voyais le frère sans baguette de كونياسي دونك اول مره كنشوف الفرير بلا هذيك لا باغيت ديال الكوناسي ديالو بهذيك العصا ديال السفرجه ديالو اللي كيستعملها عاده il me paraît beau دونك كان كيبان ليا جميل جدا هذا الفرير دونك il me paraît beau كان كيبان ليا رائع انيق enveloppé dans sa جلابه اغاي بلونش et noir دونك كان مغطى ولا كان لابس عليه واحد الجلابه اللي كانت فيها بعض الخطوط البيضاء والسوداء دونك هنا سيتون اونتي فراز عاوتاني بلونش et noir دونك سيتون اونتيتيز عفوا دونك بلونش et noir les épaules couvertes d'un bournou de drap gris دونك من بعد لي زيبول ديالو مغطيين عاوتاني بواحد البورنوس وواحد السلهام ديال الثوب ديالو غري رمادي il nous donne 3 jours de repos donc il كترجع لها من هذه المره كترجع لها على لو فرير nous donne يعني عطانا هاد نو كترجع لها لي زيليف دو مسيد يعني عطانا واحد 3 jours de repos de vacances ديال الراحه le jour de la rentrée étant un jeudi donc النهار ديال لا رونتري ديال الرجوع للمدرسه كان نهار الخميس donc le congé durerait 4 jours علاش حيت لو جودي c'est un jour de repos ordinaire يعني هو الخميس ديما كياخذوا فيه عطله وبويسكو هذا الخميس هو فين غيرجعوا للمدرسه دونك حتى هو غياخذوا فيه عطله دونك عطاه هو 3 جور وزائد الخميس اللي ما كيقراوش فيه دونك غتولي لو كونجي لو روبو ديالهم غيستغرق 4 ايام علاش حيت جودي هذه هي لا جوستيفيكاسيون ديالها était un jour de repos ordinaire يعني عاده كيجلسوا هما الخميس ديما كيجلسوا الخميس وبويسكو غيدخلوا نهار الخميس دونك غياخذوا حتى الخميس غيزادهم على دوك 3 ايام اللي عطاهم الفقيه هكا غيولي لو كونجي ديالهم غيولي 4 ايام دونك جو مو براسي لا مان دو فرير افون دو رونتري شينو دونك من بعد مشيت قبلت اليد ديال الفقيه قبل ما ندخل عند الدار ديالنا شينو شي موا il me chargea donc il ديما كترجع على لو فرير انه كلفني me chargea de présenter à mes parents à ses vœux pour la nouvelle année et prononça quelques invocations en leur faveur donc كلفني انني نقدم الوالدين ديالي الامنيات ديالو يعني التمنيات ديالو بور لا نوفيل اني يعني نتمنى لهم السعاده وكذا اي برونونسا كيلكو وقال لي بعض الادعيه او لور فافور لصالحين دونك لور كترجع لها من كترجع لها لي بار او لور فافور دونك اون فافور دو مي بار دونك لا رue était maintenant très animée دونك الشارع كان اكثر نشاطا دونك سي اون ميتافور وحتى سي اون ميتونيمي حيت ماشي شارع اللي نشيط ولكن الناس اللي كانوا ناشطين دونك سي اون ميتونيمي presque tous les passants s'étaient habillés de neuf دونك تقريبا كاع الناس كاع المره كانوا لابسين حوايج جداد les uns revenaient du marché chargés de paniers d'alpha qu'ils tenaient écartés pour ne point salir leurs beaux effets دونك les uns شي وحدين كانوا كيرجعوا من المارشي شارجي متقلين محملين بواحد دو باني دالفا دونك بواحد السلات ديال الحلفه دالفا
qu'il tenait. Donc qu'il ديما كترجع على هذوك لي زام هاد لي زام qu'ils tenaient écartés pour ne pas salir leur beau effet. donc اللي كانوا كيخليوهم بعاد écartés يعني كيبعدوا عليهم هذوك السلال ديال الحلفه pour ne point salir donc باش ما يوسخوش المظاهر ديالهم جميله الحوايج ديالهم الواعره. donc d'autres planaient désoeuvrés donc بعض الناس كانوا كيبانوا انهم متعبين ولا ما مسوقينش désoeuvrés يعني sans œuvre يعني بدون عمل. Ma mère avait sorti une belle mansoria en voile fin ornée de rayures de satin jaune. Donc, ma mère خرجت واحد المنصورية اللي كانت جميلة بزاف en voile fin donc واحد الحجاب اللي رفيع حتى هو من الثوب الرفيع من الثوب الغالي اغني اللي كانت مزينه دو غايور واحد الخطوط ديال لو ساتان جون ديال واحد الخطوط صفراء. Donc, elle s'était coiffée d'un foulard noir à longue frange multicolore. Donc, كانت لابسة ولا كانت مغطية الرأس ديالها بواحد الفولاغ بواحد الزيف نوار اللون ديالو أسود à longue frange اللي عنده واحد الخيوط واحد الأهداب متعددة الألوان. Donc هكا غنكونو سالينا la cinquième partie du chapitre 7 de la boîte à merveilles. Notre rendez-vous إن شاء الله غيكون في la sixième partie du chapitre 7. نتمنى انه لو كونتوني يكون تعجبكم بزاف. جيسبر ان شاء الله انه يكون هادشي اللي كنقدم لكم يكون في المتناول ويكون في المستوى. على بروشين ان شاء الله et à très bientôt.